توجهت نحوي مجموعة من الناس في واحد قال لي احنا الدساتره اللي تنقد فينا، احنا نحبوك تخرج. وفما اللي توجهوا نحوي بالضرب والاعتداء بالسقين. في الاخر جات لجنة الحماية والتنظيم هي اللي خرجتني منهم. انا نقول انه الاعتداء هذا هو يعتبر اعتداء على كل صحفي نزيه حب يقوم بخدمته بكل استقلالية وبكل مهنيه. انا نتعجب للموقف نتاع الصحفيين الزملاء اللي كانوا حاضرين في القاعه، لانه مبدا التضامن بين الصحفيين كان المفروض يخليهم ياخذوا موقف تضامني ويعبروا عن استيائهم اللي وقع، وهذايا مع الاسف الشديد ما قاموش به، على الرغم من انه فما شكون حدثهم وقالوا لهم يا اولادي راهو يضرب زميل كان الكل تضربنا. فهذايا انا نعتبر انه مؤسف، لانه هما يعرفوا الزملاء هذوما انا ايش عملت للصحفيين واش قدمت واش دافعت على حرية المهنة وقت اللي كانت الدفاع صعيب في عهد بن علي. هذه نقطة. النقطة الثانية، انا نعبر عن استغرابي واستيائي ايضا من السياسيين اللي كانوا حاضرين واللي خذوا الكلمة واللي حتى واحد اشار للمسالة وقال انه هذا عيب وما يجيش، وخاصة فما شكون كان حاضر في القاعة اللي عمل خطاب وانا عملت معاه اضراب جوع 32 يوم وما تكلمش، وهذا عيب وهذا تتسجل له نقطة سلبية في تاريخه. انا نقول انه السياسيين هذوما وما برزوا الا بالصحفيين، هما اللي عرفوا بنشاطاتهم، هما اللي يتكلموا معاهم، هما يعملون في الحوارات، فبالتالي كان من باب اولى واحرى انه يتضامنوا مع صحافي يتعرض للاعتداء. النقطة الاخرى اللي تخوف البارح واللي هي تتجاوز الاعتداء علي انا، لاني انا تعودت في الاعتداءات الامنية في عهد بن علي، اما اللي خوف انه تعود ميليشيات تاع التجمع الدستوري الديمقراطي المنحل تحت غطاءات متعددة، وهذا هو الخطير الذي يجب ان ينتبه اليه الصحفيون وكذلك المواطنون التونسيون لحماية الثورة التونسية.